السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة أم عبد الله. إن شاء الله هنتكلم اليوم عن علاج السعال. علاج السعال هناخد الشيء الأول مغلى العناب. مفيد جدا للقضاء على السعال. مغلى العناب مفيد جدا للقضاء على السعال. مشو بصلة وتؤكل بعد أن تبرد، مفيدة جدا جدا للقضاء على السعال. مجرب مغلي ورق الجوافة مفيد جدا جدا للسعال. عصير الجزر مفيد جدا جدا للسعال وملين وللصدر. وهذه عصير الكرنب مفيد جدا جدا للسعال، محلى بالعسل النحل وملين وللصدر وللأعصاب وللعظام والحاجات كتيرة. فدي قدامكم أشياء طبيعية ربانية ما فيها تكلفة وسهلة وبسيطة، وحاجات طبيعية ربانية وما تضر، بل بالعكس مفيدة للجسم، وحلها حاجات سهلة وبسيطة ومفيدة، وعلاج للقضاء على السعال بإذن الله إن شاء الله، مع الاستغفار والتسبيح والدعاء بالشفاء إن شاء الله. بالشفاء ربنا يجعل فيها الشفاء إن شاء الله. وإذا أعجبكم هذا المشهد فدوسة اشتراك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.